انه انا لما بحكي بالسوري ما عندي اغلاط، لما بحكي بالتونسي كتير اغلاط، نص الكلام مو صحيح ومو مفهوم وبيضحكوا علي، وبس احكي بالعراقي عندي كتير اغلاط، يعني في كتير كلمات ما بعرف اقولها صح، بس اللهجة السورية عندي هي اضبط لهجة. عشت 15 سنة كاملة بالشام، اكثر من تونس واكثر من العراق كمان، وصار لي ما نازلة على الشام من 2007 لانه ما في علاقات بين تونس وسوريا، سفارات مغلقة للاسف. بس هلا بما انه اخذت الجواز العراقي باذن الله رح اظبطها وانزل، يعني على الاغلب انا كنت مخططه انه انزل بالشهر التاسع، بس بلكي بظبطها قبل، يعني لنشوف. اسال الله. يي شو مشتاق للشام، يي برجع على حارتنا القديمة وعلى بيتنا وبروح شوف رفقاتي. اسال الله، والله باذن الله رح اعملها، رح انزل ان شاء الله. هذا همنا من الاشياء اللي هواية هواية انسالت عنها. باعوا، انا ما احب العب باي شيء بوجهي، ما دامني دا امثل ما راح العب باي شيء، لا بالحواجب لا بالوجه ولا اي شيء. ليش؟ لان انا هسه ممكن اني ادخل لشخصية وبمسلسل معين يتطلب مني انه تكون الحواجب ثخينه، وراها ممكن اضطر ارجع الحواجب الرفيعة، فاني ما احب اسويهن قالب واحد مثل ما هن، لا، ادخل لكل شخصية شكل. فيعني هسه مثلا بحيرة شفتوا حواجبي كانت ثخينه، باقتحام لا، الوضع راح يكون شوي مختلف، بدجلة وفرات حلقة هيجي حلقة هيجي. ففعليا ما احب العب بيهن، ما دامني دا امثل خليهن هيجي. انا هسه بالميك اب اقدر اثخنهن عادي، ما بي مشكلة، بس بما انه ما عندي شيء فخليهن على طبيعتهن عادي. تربيت على انه ملي علاقة باي شخص كائن من يكون بملابسه، ما اتدخل ولا ممكن اقول له ملابسك صح او غلط، يصير او ما يصير، حلو او مو حلو، ما ادخل بهيجي تفاصيل، ما لي علاقة. يعني من اني وطفله متربيه على هذا الموضوع، وبنفس الوقت تربيت انه انا لازم احترم حرمه المكان اللي انا موجودة به. مثال، انا اليوم من اروح لمكان ديني لازم احترم حرمه هذا المكان والبس الملابس المناسبة، ومن اروح لعرس احترم العرس والبس ملابس مناسبة، event مهرجان نفس الشيء، عشاء غدا نفس الشيء، موعد شغل موعد اصدقاء نفس الشيء. احنا اليوم من نشوف شخص لابس ملابس مناسبة بهاي المناسبة ما راح يلفت انتباهنا اي شيء، راح نقول والله حلو مرتب. بس من تشوف شخص لابس شيء غلط بمكان ما يصير راح تحس انه هذا نشاز. ما اعرف، يعني احنا هيك تربينا، فما اعرف بعد. ضعفت نفسي مع سبق الإصرار والترصد وبعد أريد أضعف. هواي سألتوني عن الرجيم اللي دا أسويه، قاطع السكريات تماما تماما والعجين. ريوقي متأخر وغداي هم متأخر، عشاء ماكو. الغداء أي شيء أطبخه بس ما أكل كميات كبيرة. هذا يعني شفت ماني، يعني انت شنو يعني هسه لازم اعيد اني اصور الفيديو ولا شنو؟ وتلعبين بالقطن ليش؟ هيت هاي هيت، عوفي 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 حيوانه، بس عوفي عوفي يعني عوفي عن جد اصلك، عوفي عيب استحي لا تقبل. عوفي. شبي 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 البورة شنو؟ غير تعوفها؟ غير تعوفها؟ إذا حتى هي غير تقعد سيلفر؟ فكرة نفسها صقر؟ لا لا بس طولوا بالكم، طولوا بالكم، طولوا بالكم، ما يصير انتو خوات تحترمون بعض، عيب هذا التصرف غير، لا إن عن جد اصلكم عيب عيب. اني راح اطلع من البيت، اني قررت اهج اطلع من البيت واعوفكم لان انتو راح تخبلوني، اني ما بي حيل هذا الاخبال. سيلفر من كل عقلك؟ سيلفر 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 بنتي عيب، ادري هي بدها تجي يمك بس عيب ما يصير. انا عن جد اصلك انتي اس عيب. الفجر. الجو كلش سيء اليوم، كلش سيء. المفروض اني ما اطلع، بس اليوم اكو شغلة كلش حلوة ان شاء الله راح اشاركها وياكم. طالعين نحتفل بعيد المرأة بمكان كلش مميز، بس عندي مشاكل هواية. بنزين بالسيارة ما عندي، وما سايقة بهيجي جو قبل، فشوية متوترة. الله يستر.